وأقبل إسحاق بن حوية الحضرمي وسلب قميص الإمام الحسين عليه السلام. وأقبل الأخنس الحضرمي وسلب إمامة الإمام الحسين عليه السلام. ثم أقبل جميع بن الخلق الأودي وسلب سيف الإمام الحسين عليه السلام. وأقبل الأسود بن خالد الأودي وسلب نعلي الإمام الحسين عليه السلام. ثم أقبل بدل بن سليم الكلبي وأراد سلب خاتم الإمام عليه السلام. وكان هذا الخاتم قد جمدت عليه الدماء فحاول اللعين سلبه فلم يقدر. ثم استخرج خنجرا كان معه وأخذ يقطع الخنصر الشريف وإمامه وشهيداه ومظلومه. أنا من دنقت لي وقطعتها أنا بدم جامد شان عفته إن شلت يمينه يا البترته. أنا ما كسر قلبك شفته مذبوح أنا وقبال عينه حول خيمة العيال. ثم صاح على بعض منهم وأمرهم بإخراج الإمام زين العابدين من خيمته. وأخرجوا الإمام وهو يتوكأ على عصاه. ولما وقع نظر الشمر عليه جرد سيفه وهم بقتله فاعترضته الحوراء زينب ووقفت أمامه وتحير الشمر بهذا الموقف. ثم دنا منه أحد الجنود وقال له إنما هذا صبي سبحان الله أتقتل
تقتل الصبيان يا ابن ذي الجوشن. ثم صاحت العقيلة زينب عليها السلام يا ابن ذي الجوشن والله لا يقتل حتى يقتل دونه. فارتعب الشمر من كلامها سلام الله عليها، ثم أرجع سيفه وابتعد عنه. ثم صاح اللعين الشمر أخرجوا العيال من الخيام ثم انهبوا ما فيها ولا تبقوا لأهل هذا البيت باقية. ثم صاح بهم أحرقوا خيام الظالمين. وارتعب الأطفال وصرخنا النسوة وأخذوا يبكون ويلطمون على رؤوسهم. وصاحت مولاتنا زينب عليه السلام ومحمدا وعليا وحسينا وعباسا ليت السماء أغلقت على الأرض وليت الجبال تهدمت على السهل. الويل لكم أيها الفسقة الفجرة يا عبيد الفاسق يزيد، إنما أنتم الظالمون وأميركم الفاجر، وإن جهنم لمحيطة بالكافرين، فانتظروا العذاب الأليم صبرا صبرا. ثم فرهم لا يدرون إلى أين. ووقفت مولاتنا زينب حائرة بين أن تترك الإمام زين العابدين وبين أن تجمع النساء والأطفال. ثم دنت من الإمام زين العابدين وأوصته بوصايا، ثم توجهت نحو الأطفال والنساء باكية خائفة عليهم من هؤلاء اللعناء. قلها لا تخافين عما جيت يبكون، لا تخافون عما جيت يبكون، انا ندمت المرتضى حيدر حرسكم. لا تخافون من راح سلمكم، انا رمجلكم يا عم نلمكم. تعالوا بست من واحد مسكون وبس من البكي يا عم بسكون بسكون. فاجتمعت النسوة حول زينب عليها السلام. وتجمع الأطفال حول الإمام زين العابدين عليه السلام. يا حسين يا حاضر شفتهم طشوا يا خويا ولملمتهم. انا بين الجزايز من دورتهم اصرخ يا عم ناشدتهم اطفاحوا يا خويا قومتهم والبشوا خويا سكتتهم. يمي ويم ابنك جبتهم
اصبع قوة علم دوم علم دوم. ثم أمر الشمر بن ذي الجوشن بتقييدهم. يا الجند وصوكم أحلفان أنا لا تزيد حال أطفال ترفاه دار الوجه والعين صلفه. يا ابو فاضل تراها يا ابو فاضل ترضى عوزفه ترضى عوزفه بجفوف زينب حبل كلفه. ونادى الشمر جنوده أن يرفعوا الرؤوس على الرماية. شامي الراس معلقينه انا شايل الراس معلقينه معلقينه انا معلقينه اقبالنا والصار بينا والصار بينا. ولا انا شايل الراس معلقينه انا اقبالنا والصار بينا. انا والراس من يسمع بجينا تبيت لينا ودار عينا نوبة يعاين عالطعينة ونوبة يعاين على سكينة. صاحت يا ابويا صاحت يا ابويا احنا نولينا انا بعدك ترى احنا نسبينا. ثم ساروا بهم نحو الكوفة حيث سجن ابن زياد. انا طول الدرب ما كفت دمعتي انا طول الدرب ما كفت دمعتي. شكيت للراس اخويا ما بعرتي يوم وياي انا يوين وياي من يسمع بركي ويقل من البواج كافي يا اختي كافي يا اختي على اشكال الحزن انت صبرتي انت الفخر يا زينة بنتي. حتى وصلوا سجن الكوفة. اثنين يمكن خلاص في الماء. حتى وصلوا سجن الكوفة حيث اللعين ابن زياد وادخلوهم السجن وهم يصرخون ويبكون. ولما ادخلوا السجن جعلوا عليهم حراسا ورجع الشمر وجنوده بانتظار وقت الرحيل بهم الى الشام. إن هؤلاء الحراس
لكي تجلبوا الماء إلى خيامهن. وبينما هن يمشين في طريقهن رأين جثثا بلا رؤوس مخضبة بالدماء، فلما نظرنا إليهم صحنا وصرخنا: ومصيبته وحزنه، ما ذنب هذه الأجساد حتى تترك في الفلاة بلا غسل ولا كفن ولا دفن، ولا نرى من يبكي عليهم أو ينوح. أين ذهب أهلهم وعيالهم؟ وكيف حل بهم هذا؟ وبينما هن على هذه الحال دنت إحداهما من الأخرى، وقررن أن يذهبن إلى خيامهن ويخبرن أزواجهن وأخوانهن بما شهدت عيونهن، فيمشين يلطمن ويصرخن بالبكاء والعويل حتى وصلنا ووقفنا أمامهم. ومصيبته يا شيخ بني أسد ويا رجال القوم، بماذا تعتذرون من رسول الله وأمير المؤمنين وفاطمة الزهراء إذا وردتم عليهم يوم الحساب، حيث إنكم لم تنصروا أولادهم ولم تقاتلوا معهم ولا دافعتم عنهم بضربة سيف أو طعنة كرم، ولا سبيت نساءكم كما سبيت نساءهم، فإن فاتكم نصرة آل الرسول قوموا الآن إلى أجسادهم الطاهرة الزكية فادفنوها وادفعوا عنكم العار لعدم نصرتهم ودفنهم. رجال بني أسد اسمعوني جيدا، إنا نخاف من عبيد الله بن زياد وعمر بن سعد، إنهم إن عرفوا أمرنا سيغيروا علينا بخيولهم فينهبوننا أو يقتلوننا كما قتلوا هؤلاء القوم بين النواويس وكربلاء، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا قوم، إن الرأي الصائب لنا هو أن نجعل لنا عينا على طريق الكوفة ليراقب لنا جند بن زياد، مخافة أن يأتونا ونحن منشغلين بدفن الأجساد ويقتلوننا غينا. يا رجال بني أسد، إنه والله لشرف عظيم وأجر كبير إن تكفلنا دفنهم، وأنا على يقين إن هذا الأمر سيكون لنا شفيعا يوم القيامة. يا قوم، هلموا بنا حفظنا الله وإياكم من عيون الظالمين، هلموا بنا يا قوم. أنا فزع السليم ويا شيخ العشيرة، أنا فزع السليم ويا شيخ العشيرة، على الأساس شالتهم الغيرة على الأساس شالت يوم الغيرة. أنا تجري دموعهم بلوى، أنا وجبيرة جفت مكهنا وظل ثم إنهم أخذوا ينتشرون بين الجثث الطوائر الزواكي مندهشين من هول ما أصاب القوم من قتل وقطع للرؤوس وحرق للخيام، ولكن أشد فجيعة عندما شاهدوا جسد محزوز الرأس من القفاء وعليه الكثير من الطعنات
الدراج، وعليه أيضا آثار من حوافر الخيل، فوقفوا حوله يبكون ويصرخون، وحاولوا أن يحركوه ليشقوا له ضريحا فلم يتمكنوا، وتحيروا بأمره وتشاوروا بينهم فلندفن بقية الأجساد ثم نعود لدفن هذا الجسد. وقال آخرون بل ندفن هذا الجسد أولا ثم ندفن بقية الأجساد. وبينما هم يتشاورون قال كبيرهم يا قوم، كيف يكون دفنكم لهذه الأجساد؟ وهل تعرفون من صاحب هذا الجسد ومن أصحاب تلك الأجساد؟ ألا ترون إنهم بلا رؤوس وأجسادهم ممزقة؟ فمن الصعب علينا تمييزهم عن بعض، كما وإن الشمس وحرارة الرمال قد غيرت رسومهم، فكيف يكون دفنهم إذن؟ لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ما يعرفون يا حسين بيهم، ترى ما يعرفون يا حسين بيهم، ما نجوز نتعرف عليهم، ترى ما نجوز أنا نتعرف عليهم، بحين على الدفن طول حجيهم، أنا أشوف عيونهم جثة ونيهم، أنا لطم عالراس لطمة حيلتيهم، لطمة حيلتيهم. بينما هم على هذه الحالة مسرعا خائفا ودنا من كبيرهم وأخبره أن هنالك فارسا قد طلع عليهم وقد ضيق لسانه، فلما رأوه انكشفوا وتفرقوا مختبئين، وأخذوا ينظرون إلى ذلك الفارس من بعيد، فشاهدوه يقترب من ذلك الجسد المقطع حتى وصل إليه وصار كهيئة الراكع منحنيا، ثم رمى نفسه على ذلك الجسد ثم احتضنه وجعل يشم أوتاره ويقبله أخرى، ثم وضع خده على نحر ذلك الجسد وقد علا صوته بالبكاء والنحيب حتى ابتل لثامه من دموع عينيه، ثم رفع رأسه وأخذ يجول ببصره يمينا وشمالا، وإذا ببصره يقع على جماعة من بني أسد، فوقف وخاطبهم قائلا: يا قوم، ما وقوفكم حول هذه الأجساد؟ وما الذي جاء بكم إلى أرض المعركة؟ أيها الفارس الغريب، أتينا للتفرج عليها. ما كان هذا قصدكم؟ بالله عليكم أخبروني بما انطوت عليه ضمائركم. يا أخ العرب، أعطنا الأمان أولا ثم نخبرك عما في ضمائرنا. لكم الأمن والأمان يا قوم. أما الآن فنعم. أيها الفارس الغريب، لقد جئنا لدفن الإمام الحسين عليه السلام وأخيه العباس وبقية أولاد علي بن أبي طالب ومن كان معهم من رجال بني هاشم
وأصحاب الإمام الحسين عليه السلام، لكننا تحيرنا في تمييزهم عن بعض، والسبب كما ترى إنهم بلا رؤوس، وكثرة الجراحات والطعنات وحرارة الشمس قد غيرت رسومهم ومحاسنهم. لما أنا لما نمنا وكلونا أنا الدفن حسين بان الثالث، أنا الدفن حسين بانت أنا وللسجاد شرحوا لي شعيرتهم، أنا الجثث متوثرة ومحايرة خلدوا. أيها الفارس الغريب، هل لك أن تعيننا على دفن هذه الأجساد الطاهرة؟ وإن كنت تقدر على ذلك فخط لنا على الأرض قبورا وبين لنا كيفية دفن هذه الأجساد الطاهرة. يا قوم احفروا ها هنا لندفن 17 جثة، واحفروا ها هنا لندفن باقي الجثث، واحفروا ها هنا قبرا منفردا لدفن هذا الشيخ. أما هذه الجثة فأنا أريد أن أشق لها ضريحا. يا قوم، أما الحفيرة الأولى ففيها أهل بيته، وأما الحفيرة الثانية ففيها أصحابه، وأما القبر المنفرد مما يلي الضريح فهو لحامل راية أصحابه. من حفران يا ويل رجلة الكار، درت هاي جثث فرزان وزبار أنا بهاي الحفرة وبهاي الحفيرة دفنوا الأبرار وكتبوا على قبر حسين نصار. أنا متفلة الشبان نسمع شوف، أنا نشبع شوف خلينا يا دفان، مشتاق القلب لي عموله، أنا مشتاق القلب وتقص من عنده جنحان، أنا مثل طير وتقص من عنده جنحان. يا دفان القبر حط فيه بيبان، انا الطور بطب يم الولد، انا حضر لي مكان القاسم ويا الكبار، انا من يخرون كان حمزه وعلي لما يبرزون يا دفان، أنا على عونك من تحضرون، أحسنكم بقلبي من ترمزون. يا دفان على عونك من تحضرون، أحسنكم بقلبي من ترمزون. أنا جثث متوثرة وعاينين زفون، وأحس من الوجع كل يوم يمنون على الأبصار، رايدكم تروحون، أنا على زينب والخير شركم يعامون. ثم التفت يا رجال القوم من بني أسد، هلموا إلي لنعين هذا الرجل على دفن ذلك الجسد، فإني أراه متعب ولا طاقة له على دفنه لوحده.
جزاكم الله خيرا يا بني أسد. أنا أكفيكم أمر هذا الجسد. ولم يا أخا العرب؟ وكيف تكفينا أمره؟ نحن جميعا حاولنا أن نحرك عضوا من أعضائه فلم نقدر، فكيف لك أن تقدر عليه وأنت لوحدك؟ إني أرى عليك آثار سفر طويل وعلامات حزن كبير. عندها بكى الإمام زين العابدين بكاء شديدا وقال: يا بني أسد، جزيتم خيرا ولا عليكم، إن معي من يعينني على دفنه. هنا يقصد الإمام زين العابدين أن الملائكة نزلت إلى قبر الإمام الحسين عليه السلام، وهي من تعين الإمام في دفن جسد الإمام الحسين عليه السلام. ثم التفت الإمام إلى بني أسد وقال: يا بني أسد، علي بحصيرة. وما تصنع بها أيها الفارس الغريب؟ لأجمع بها أوصال هذا الجسد المقطع. ولما وضعت الحصيرة أمام الجسد المقطع أخذ الإمام زين العابدين بنقل الجسد إلى الحصيرة. قل له: يا ابويا شلون، يا ابويا شلون اشيلك وين اخليك؟ يا ابويا شلون اشيلك وين اخليك؟ اخليك امثل جسمك ومحتار بيك، لا جرح واحد وداويك بويا يا ابويا، لا جرح وحيك وداويك، قمت انحب ونوحا من صدريك بويا يا ابويا. ولما أتم الإمام وضع الجسد الطاهر فوق الحصيرة نهض ومشى خطوات كأنه يبحث عن شيء على الأرض، ثم انحنى ورفع شيئا وقبله، وإذا به خنصر الإمام الحسين كان قد قطع منه يوم عاشوراء. ثم جاء بالخنصر الشريف وأرجعه إلى كف أبي عبد الله، ثم التفت إلى بني أسد وقال: يا بني أسد، هلموا معي للصلاة على هذه الأجساد الطاهرة وتجمعوا بصفوفي يرحمكم الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. فلما أتموا الصلاة التفت الإمام زين العابدين إلى بني أسد وقال: تفرقوا يرحمكم الله وجزيتم خيرا يا بني أسد. أما الآن هلموا معي لندفن هذه الأجساد الطاهرة. ثم إن الإمام زين العابدين بين لهم كيفية دفن الأجساد
الطاهرة وقام بنفسه سلام الله عليه بالإشراف على الدفن. الدفن وحسنة تدرون أنا الدفن واحد سنة تدرون و17 أدفنهم جنان بويا أهلي وعمامي وكل أخوتي تمنيت هاي الساعة موتي. أنا بيوت وصفت لازم بيها ويتام من نسمع بجيه. أنا يعد العين يا دمع اليتامى أنا وابكي عليه. أنا من اسمع كلامه حكى اليتامى تريد أبويا يا أبويا ترى حكى اليتامى تريد أبوها من عالوا عليها واضربوها تبكي البنات تريد وليان. ترى تبكي البنات تريد وليان. مسبية تراجع فرقة الخوان عليهم وصل كل عمره حزنان الأرض وأخذ يحفر القبر بأنامله الشريفة ولم يشرك معه أحدا. ساعد الله قلبك يا مولاي يا زين العابدين وأنت بهذا الموقف وأنت عليل وأنت غريب وأنت مفجوع. أعظم الله لك الأجر سيدي وأحسن الله لك العزاء. يلتسمون أدفن شلون بيدي يلتسمون. أبويا معك مثله أنا يلتسمون. الفاقد والده مجنون تلقوا ولا الفاقد أبوه وإخوان تدرون. أنا يتسمعون على الآب قلت خيم وما تقولون. أنا يتسمعون على الأخ قلت حزام فرق من توصفون. أنا علي أبو علي الخير لعز قلب الفضاء. دوم الأبو أنا بالكالفيرات أنا محلى الأبو أنا كلب اشتعل النار بويا ولما أتم حفرة الجسد الشريف وهو يقول بسم الله وبالله وفي سبيل الله وعلى ملة رسول الله. هذا ما وعد الله ورسوله وصدق الله ورسوله. ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ثم قام الإمام زين العابدين بنقل الجسد الطاهر إلى القبر الشريف. أنا جيت دفنه
تمنيت راسك جبته وياي انا عادة الميت خدت على الترباي وبدال راسك نعرك باي انا عفرة شفتها وزادت بجاي وشلون ادفنك وحدي عماي انا من شاكي جيت وليك عناي انا والماي جبتك شردك الماي. ولما أتم الإمام وضع أبي في لحده الشريف انحنى على نحر أبيه وهو يبكي ويقول: أبا يا حسين، طوبى للأرض التي تضمنت جسدك الشريف. أبا يا حسين، أما الدنيا بعدك مظلمة وأما الآخرة وأما ليلي فمسهد حتى يختار الله لي دارك التي أنت فيها مقيم. وعندها يقول الإمام زين العابدين: لقد سمعت صوتا من النحر الشريف يقول لي: بني علي واسد رضيعي إلى جنبي. نعم أيها المؤمنون، هذه الكرامة وقعت عند دفن جسد الحسين عليه السلام وبشهادة الإمام زين العابدين عليه السلام. عندها قام الإمام زين العابدين وتوجه نحو أخاه الرضيع، ثم التفت الإمام زين العابدين نحو بني أسد ثم وينك يا عبد الله يا غالي، يما يا يما يا يما. وينك يا عبد الله يا غالي. حياتك ما تقول ما ينعم الفقد السخاوين. يما ما ينحمين، انا ما ينحمين، انا فقد السخاوين. دم صدري يا عبد الله يا وليد وسعد يما، انا عاين تلمعت بالليل خالي وقلبي شيله. لا ليت وتذكرتك، انا تذكرتك قمت بفراشك استنى يما يا يما. انا لو جان اشحال امك علي الليل. انا لو جان صعد يا روحي بالدلال. يا يما لا تلومني عقل لو جان، لان فرقك تدري عمل بيا يما. تم الإمام دفن أخاه الرضيع قام وتوجه نحو جهة النحر الشريف وجعل يخط القبر الشريف وكتب عليه: هذا قبر الإمام الحسين ابن علي بن أبي طالب الذي قتلوه شانا غريبا. ثم احتضن تراب القبر الشريف
وأخذ يبكي بكاء شديدا. بويا ودعتك بويا ودعت الله يا ضوى العين. بويا ودعت الله يا ضوى العين. بعد لما نقول بويا يا حسين بويا يا حسين. ثم التفت الإمام زين العابدين نحو بني أسد وقال: يا رجال بني أسد، لقد بقي لنا جسد واحد. نعم يا أخ العرب، هنالك جسد مطروح على المشرعة قد شاهدته قبل مجيئك إلينا، وكنا كلما حملنا منه جانبا سقط الجانب الآخر، كما وقد قطعت كفيه ورأسه وعليه الكثير من الطعنات. أيها الفارس الغريب، لقد وجدنا بجانبه قربة ماء وراية مطروحة على الأرض بجنب العلقم هنالك بهذا الاتجاه. يا قوم، امضوا بنا إليه وحزنا على الدنيا بعدك العفا يا قمر العشيرة يا ساقي خذتك يا نبو فاضل ورايا شلون بجيتي انا ورايا بعد ما فارقتنا الغابرية حرتني مرض وحليل انا انام وانا بنسمع ما راحت دواهم تحت من تعب الحومة انا لواهم عقب عباس من يفزع لي عقب عباس من يفزع علي. يقول رجال بني أسد أنهم شادوا الإمام زين العابدين يبطئ المشي وكان يردد: لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يقولون أنهم شاهدوه قد اصفر لونه وانحنى ظهره وتغيرت أحواله وازداد بكاؤه حتى وصل الجسد الشريف فرمى بنفسه عليه واحتضنه وهو يقبله تارة ويشمه أخرى حتى على صوته بالبكاء وأبكى معه جميع من حضر من بني أسد. عم طول الدرب على المشيته طول الدرب على المشيته عين على طولك عينته دمع البجيته عباس لما الفارقيته. ثم نهض الإمام والتفت نحو بني أسد وقال: يا بني أسد، شقوا له ضريحا حتى أرجع إليكم. ثم مشى الإمام منحنيا وكأنه يبحث عن شيء حتى رأيناه انحنى ورفع كفا وقبلها ثم احتضنها وقال: إنها
كف حملت لواء الحسين يوم عاشوراء. ثم مشى قاصدا الكف الأخرى، فلما وصل إليها انحنى ورفعها وقبلها، ثم احتضنها وقال: إنها كف حملت الماء لعيال الحسين منذ قدومنا إلى كربلاء. ثم مشى الإمام نحو الجسد الشريف، وجعل الكفين حيث مكانهما من الجسد، وبدأ بإنزال الجسد الشريف في قبره الطاهر. شنسى يا عمو ذيك الايام، شنسى يا عمو ذيك الايام، ما تلسوا عن بالي متروح، وين انا ما اروح يا عمي، كنت انا وين ما اروح، انا وبنا وبنوح نقضي العمر بالونه والنوح، ايش شايف جروح بس هذا جرحك كل جمروح، انا بيا ولا بيك، يا ريت كلين بيا الجروح، لا عدل مسموح نتبادل احنا الروح بالروح، ما ظنت تروح غفلة رحت، ما ظنت تروح قالوا لي بتروح، مصيوب عالتربان مطروح. فلما أكمل الإمام زين العابدين دفن عمه العباس، التفت إليه شيخ بني أسد قائلا: يا أخ العرب، هلا عرفتنا بنفسك؟ من أنت؟ وما صلتك بهذه الأجساد؟ والله لقد رأينا منك ما لم نراه من قبل. بالله عليك يا رجل، هل تعرف لمن هذه الأجساد التي دفناها معك؟ وإن كان لديك معرفة بها عرفنا بها حتى نعرف لمن هذا القبر ولمن تلك القبور. أرشدنا يرحمك الله. يا شيخ بني أسد ويا رجال القوم، أما أنا فإمامكم علي بن الحسين بن علي بن أبي طالب، وهذا القبر الذي أمامكم هو لعمي العباس قمر بني هاشم، وهلموا معي لأعرفكم بقية تلكم القبور. هم جميع الكام، هم جرح الكام إلهم فارق إليه، هم ترد الأيام وانا هم ترد الأيام، نرجع سوا هم ترد الأيام يا أبوي. أنا بس ظلت أيتام، أنا بس ظلت أيتام، يا حسين بويا ظلت أيتام. يا بني أسد، أما هذه الحفرة فيها قبور أصحاب الإمام الحسين، وأما هذه الحفرة ففيها قبور بني هاشم، وأما هذا القبر المنفرد فهو لحامل راية الأنصار حبيب بن مبارك. اللي قضيت العمر وياه عزيز ويصعب على الروح ضلك يا ابويا يا ابوي.
الشهيد الذي قتلوه عطشانا. يا بني أسد، لقد دفنت أخي عليا الأكبر وأخي عبد الله الرضيع إلى جنب والدي الحسين عليه السلام. يا بني أسد، عرفوا الناس من بعدي بقبور أئمتهم، فإنها أمان لأهل هذه الأرض وملاذا للمستجير بها. وإماما وحسينا وسيدا، لهفي عليكم سادتي، وما أشد حزني لما جرى عليكم. سيدي يا زين العابدين، أعظم الله لك الأجر وأحسن الله لك العزاء لمصاب أباك الحسين وعمك العباس وإخوانك وأهل بيتك وأصحاب الحسين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وإنا لله وإنا إليه راجعون. فاشتد بكاء بني أسد حول القبور، وبينما هم على هذه الحالة وإذا بالإمام زين العابدين قد غاب عن أعينهم، قاصدا الرجوع إلى الكوفة حيث سجن السبايا. نعم أيها المؤمنون، أن الإمام زين العابدين عليه السلام كان قد جاء لدفن أباه ويصرخون، ثم نزل زين عليه السلام من الإمام وقالت له: وعليك السلام ورحمة الله وبركاته يا عمي. وأين دخلت إخوتي؟ بالله عليك يا أحمد، أين دخلت أول مصيبة على القوم؟ أخي يا أحمد،